سلام فتواتن كبران أما العالم تركو نيشانال اللي بيتسال بسلكم هو سلامكم بزحتر في ذلك كبرات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخو نيلو معنتي فيديو تخون كعني عاوز حلف فيديو كل تسلسل فيديو تخون بزعباني كذا حفشاو نجزا مزرحنا كم أول 100 كارينا 155 كاري كندي كلاسي سرح زبل فيديو سهري حلكم نيرا مالتيو كاو أب كومنت ناي أو كومنت مالتيو شنت بيتكا السيف تانكر مالتيو نمسرح كندي أخلنا كأوخا قدي تارينا جزا نسرح خلناسي سيف تانكر قد نديزر لينا لكم أو كومنت صحفكم لينيركم مالتيو سلازي قد يدلديو أي يدلن زاد اللي تخوينها تايز أكل جنزبي أحلنا نزا سيف تانكر بتشان مسرح نزبل حابيرنا كرينا اسكع فيديو في زعمة تخذاتلو نشان علي حدش تزهونكم سابسكرايب دابرا زهونكم كعا لايك شير الناقوركم أبرتاتو عني مالتيو كبرات حواتي لايك شير نتقور لي كعا كابلبي النامسكم كأيا السلازي بايزوي إذا تريواز لهم بوتا سيف تانكر شنت بيتي لأخو عيدا حانت حافتي كال أيجا مخسيرة موانا سيف تانكر كتسارح خلهم تنقع أتقور للهكم السوون حابيرنا كرئينا مالتيو أنا ونا كال أي سلكي كأتمو انتي أحيي لينا كندي جنزبي أحلنا بزحزك زي واقو خندي نيهو نسبل كرئينا سكاوشعو لايك شير سبسكرايب قاردومو أي ترسعو بمجمرة سيف تانكر يلي ناريو نتولو قديتا حزن أبنت بتشس لك أخم قد أرويكا بجا قد أرح ينولو شنتيت أرى حزي أو قد أربع الزمن أو خينيو شنتيت هلا ينبر قدم أو قد أرنا بركلنا دقوز إنا شنتنتك أمنيرنا ودقنتك أمنيرنا مالك كتما تخوين جن قديتا حد جزا سيف تانكر قديتا يخليكم إزي قديتانا قديتا أيو سلازي كبرات حواتي قديتا دي نزولكمني أو قديتا أيو شنتبيت سيف تانكر نتشنتبيت كافت تشنتبيت تقامبو نقرسي عفت سيف تانكر ويكا جان إيه زبهر بايزوي سيف تانكر مالت زي جان إيه جان أم شفتي ما رباتو خعتو نسو إيه سيف تانكر مالتنا قديتا أي زادلي تايز أكل جنزبي أخلنا نتولدومو سالكم عقمو إيو نأبنت كلكم ترلي حد سب جزا صريح الشيء إنه هو ده أنا بعيني رأخون جز أسب كعز نجارن إنه هو مالته حزي ولا زخ فيلا جزا ديوست هذا معوي فوق أسري جز أمه كأو تي جزا أفريقيا تبرتي عينت برتين صريحة مولك أفريقيا نمر أي أزجاميو شنت بيت جن از سيف تانكر أفريقيا نخطر يوج قليليو سلازي حد سب يجز أمه زا شنت بيت صيلة قاد أمي نايم حرد بوتاك أيري في حرامه نصف حرا زا شنت بيت ببعل شو منتنا ببعل 10 تبرت جيرم هدي ماموه كشاتو خلو جن بتعمي لرجع زحلوه بصبو أسرارها كم استسرحه أيو تما حيل تحيل تشيد مالتيو عقاد أمنت هشنتي تفحر جن شو منتنا 10 كوينز أني حتى شنت بيت شو منتنا 10 يكون دمكينات أو كتولسي ولا كبير نجار جري كان نجار بعد زيك خالي كأوخ عن شو منتنا 10 جيرم تهدي ماما مو اللي تخاخمي جرت هدي مدمو زيادة راتارينا بزيادة أم بعدهم كتسارحوا لكم كلكم يفتوا قندش شنتفيت أنكارا زبهال عبيتي سينوتراكات ويكعاني نايزعنات ماكينة انتحرت عاتو خينا كم زمنا فشان حدك أملو خينكم تجازاهم مربا بعسران ببعل عسرا براتيهم ببعل عسرانا ببعل 10 شدشة بخلتين راح أجركم تهدموه نورمال نيجازا ماكينة مالت إذا نورمال لك نيجازا ماكينة نشتي ويكع باجاج تأتون حرقينا جن 10 خلت براتنا بعد 10 4 نايتورك مالتي كأوخاني أموليت بدن بتنقاء تجريك صراحة زلوا حزيز برات سئلكم مكان كسي خانس بدن بتمحل عليفو أفتزان مريت كرجز اللو أفتزان خانازي خانس أفتزان مريت كرجز اللو بدن بعد مويا بعد كذا أو كفيلس كسرح اللو بتعمد إنك أزل لي حدا جزين تحتاج شو دمو ملسي ولن بزحوج إذا ليكا سلازي كبرات حواتي أنا لو ما عندي ببعل 10 خلتنا ببعل 10 4 زي سرح شنتفيتيك نقرأكم بعل 10 شجير كاسرح نايز عنت مكينة زعت ويو مالتي سلازي كبرات حواتي أزيز لكم زلخو ببعلي خانن بعل مويا زي نحت جرو خنك 5 جير كسرحيو 5 خنك رمو 5 جير كسرحيو تبع المويا سلاز نجارنا أخذكم خام جيرز نقرأكم زلخو إن أنا بتني جزا مكينة زعته أجيرة كنقرأكم مالتيو كبرات حواتي شدش تفرة بعل 10 خلتي اللينا
شدشتا كراوح بعل عسرت خلت نيتور كبراتس شدشتا فريا ليكم بعل عسرت خلت دم هذا حز جزي شحن شوعة ميتين حمسان أيوزلو أخونا شحن شو مونتا ميتين حمسان شحن شعة النيرة 15 آني سالا لو ما عندي شحن شو مونتا حمسان شدشتا فرا مالتيو كراوح بشحن شو مونتا ميتين حمسان عسرت حد شحن حد ميتين يمزقلو كاو بعل عسرت 4 دمو شدشتا فرا مالتيو كدمر شدشتا كراوح بعل عسرت 4 كلتا شحن شو مونتا ميتين حمسان يزلو مست شعة نيرو 15 آني سنسول مالتيو كراوح بخلت شحن شو مونتا ميتين حمسان نولو 20 شو مونتا شحن كلتا ميتين مزيني هو نايبره زبلا مالتيو كاو سمينتو دمو حزي سيف تانكر تخوعد خلهم ما خلاي اخل زبهال لمنبر جزا بيانس حزي 300 كارينا 400 كاري سرح سيف تانكر حدا يخون ምክንያቱም 300 ካሬ 400 ካሬ ተኮይኑ ሰፊሕ ግቢ እዩ ብዙሕ ገዛውቲ ክስራሕ እዩ ብልክዕ ድማ ብዙሕ ሰብ ክነብሮ እዩ ብልክዕ ከዓኒ ብዙሕ ተጠቃማይ ስለ ዘሎ ዓብይ ሴፍ ታንከር ከለይኩም እዩ 140 እስካብ 200 ካሬ ዘለ ግን 3 ብ3 እኸልተ እያ ማለት እዩ ንዓይ ብዘረድኡ ንሰብ ሞያ መሰረት ስለዚ 3 ብ3 እሰርሐልኩም ዘለኹ 3 ብ3 ካብ 2 ፈራኣን እስካብ 3 ዘሎ እምኒ ንዓይ 3 ቢያጅ ወዲኒ ስለዚ كدمر 3 نحنت بياجو 24 شح 15 شح ب 24 شح كحسويه كراوح ب3 كراوح ب 24 شح مالتي 3 بياجو ب 24 شح تحاسيونايو 100 شحن او ماي جاد 100 شحن كلتا 100 بزيحنا ونت انا خندز بزحي مثلا نيرو 3 بياجو ب 24 شح 100 شحن كلتا 100 بزيحنا نينا مالتيو اسكاب هذه برتنا እምኒ ኢና ነና ካኡ ካሊ እንታይ የለና ግን ብናልባት ሃፍቲ እምኒ ክልተን ፈርኣኑን ከኣህለኩም ይኽእል እዩ ዝረዝሮ እስካብ 3 ግን ንዓይ ወዲን ማለት እዩ ካኡ ሕዚ እንትን የለና ሲሚንቶ ማለት እዩ ሲሚንቶ ክልተ ግዜ ይዝህደም መጀመርያ ታ ሴፍ ታንከር ትወዕትዋ ካለኩም እምኒ ባይዘወይ ብሲሚንቶ ኣይንደቕን እዩ እስካብ 2 ፈራኣን ዝኸውን እስካብ 2 ንላዕልሲ እስካብ 2 ሜትሮን ፈራኣን ልዕል ትብሉ ልክዕ ከም ኳና እዩ ዝነዳእ ግን ጸሊም እምኒ ክኸውን ኣለዎ ምክንያቱም ማይን ግዛዕን ስለ ዝኣትዎ ብጸሊም እምኒ ክኸውን ኣለዎ ዘይረብሕ እምኒ ተኮይኑ ክትርክስ እዩ ክፍንቀል እዩ ተመሊሱ ክፈርስ እዩ ማለት ታዲያ ብጸሊም እምኒ ክንደቕ ኣለዎ ብሲሚንቶ ጌርካ ግን ኣይንደቕን ብሲሚንቶ ጌርኩም ትነድቅዎ ትኽእሉ ኢኹም ግን ብሲሚንቶ እንድሕር ዳኣ ተነዲቑ ናፍቲ ጎና ጎኒ ማይ ይኣትወን ትሽንቶ ደሞ ብዘይ መዓልቲ ኣተሎ ይመልእ ኣሎ ብዘይ መዓልቲ ድማ ክምጠጥ ይውዕል ኣሎ ስለዚ ብእምኒ ጌርካ እዩ ዝነዳቕ ግን ከም ሰው ኣብዚኣ ከም ምርጫኹም እያ ኣነ ችግረውሊ ኣብ ሰሙን ከዓ ሳልስቲ ከም ጥጦ እየ ትብሉ ተኮይንኩም ኦኬ ትገብሩሉ ትኽእሉ ኢኹም ብሲሚንቶ ጌርካሲ ክንደቕ ይኽእል እዩ ክልመጽ ግን ኣይኽእልን በፍጹም ተኣምር ስለዚ ኣነ ብዘይ ምንዳቕ እዩ እስካብ 2 ፈራኣን ዘሎ ኣይንደቕን ካብ 2 ፈራኣን ንላዕሊ ዘሎ ግን ፍቶሰና ወሰን ምጽናሕኩም ትነርቅ ብሲሚንቶ ጌርካ እዩ ዝንዳቕ ካብ ወሰና ወሰን እውን ብሲሚንቶ እንትንትልዎ ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ብሲሚንቶ ደምድምኩም ልክዕ ከም ቢም ትገብርዋሙ ካብኡ ብልዕሊኡ ብረት እንትን ይብሎ ይረብረቦ ሓዚ ንሳ ክልተ ግዜ ኣትህደም ሓደ ታሽንት ፌት ንቤና ትህደም ካልኣይ ከዓ ምስ መረባ ማሻታ ይግበር ማለት እዩ ስለዚ ኣጠቃላይ እስካብ 20 ኩንታል ትወደኩም ብጽብቕት ሙልኢት ብጽብቕት ኣሰራርሓ እስካብ 20 ኩንታል ትወደኩም 3 ንጎኒ ንቁመ 3 ዝኾነት ማለት እዩ ስለዚ ክድመር 20 ኩንታል ሲሚንቶ ቴልናዮ ክራዋሕ ብሽሕን 300 እዩ ዘሎ በኸባቢና ዋጋ ግን ኣነት ማተሪያል ዝነግረኩም በር ዋጋ በኸባቢኩም ሕሰብዎ ማለት እዩ 20 ክራዋሕ ብሽሕን 3 126 በፂሕና ስለዚ በዓል 14 6 በዓል 12 6 3 ቢያጆ እምኒ 20 ኩንታል ሲሚንቶ ካኡ ዋጋ ደግሞ ብትኸባቢ ዘሎ ንስኻትኩም እውን ብታ ዝነገርኩም ማተሪያል ኣቕሓ بتخبابيكم واقع عبازحو 126 شحن 200 بزيحة نزا سيف تانكر بتشا سرحتنيا دمو كم كبابي ايو كاو خعنسي بمعلتاو كون يخእል ወይ ከዓ ብኮንትራት ይኽእል ናይ ሰራሕተኛ እየትኸልን ዝሮ ናይ ሰራሕተኛ ክንዱዚ ለግምት ከው ኣይክእልን ማለት እዩ እና ተን ማተሪያል ግን እዚኣተን ጥራሕየን ዘለያኹም ካብዚ ብታሕቲ ጌርኩም ከይትሰርሕዎ
ካብዚ ብላዕሊ ብረት ግን ተእትውሉ ትኽእሉ ኢኹም ካብዚ ብታሕቲ ብረት ግን ኣብ ዝኾነ ሰዓት እንታን ፌል ከይገብረልኩም እሲ ተጠንቂቅኩም ስርሕዎ ስለዚ ከምዚኣ ትመስል ናይ ሴፍቲ ታንከር ኣሰራርሓ ክብራት ኣሕዋተይ ቄር ዘለኩም ነገር ተልኢ ከዓነ ቄር ዘለኩም ነገር ተልኢ ሓሳብ ርኢትኩም ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ ሰሰናዩ ባይ ባይ ክብራት ኣሕዋተይ